النمل يسوي ضراب يوم عاشوراء حزنا على يوم عاشوراء، يوم من؟ يوم الحسين عليه السلام. انه لازم نواسيها يا ستنا زينب بهالوقت، انها هي كثير، هي ضربت راسها بالعمود، صار نزلت دمعة حزينة على الامام الحسين، فنحن عم نعمل يعني شوي هيك نواسيها.